هو يا جدعان حد يعرف مين ده؟ ايه يا عم ايه يا عم، هي وكاله من غير بواب؟ كل اللي داخل خارج عمال يشد في شعري، انتوا مش عارفينه ولا ايه؟ مين يعني انت؟ مين يعني انت؟ انت مش عارفني؟ نهار اسود، انت مش عارفني؟ يا نهار ابيض، 3 مليون؟ 700 وديت 700 فين؟ كلتهم كلتهم. وربنا اول مره اشوفك. طب وربنا وانا كمان اول مره اشوفك. لازم تحرجني؟ اول مره شفنا انا؟ اه. قوم امشي. نرويجي. ايه؟ ما انت عارفنا اهو. انا شاكك فيك. وريني نفسك، لو ظبط هتبقى نرويجي، ما ظبطش هتبقى مزيف. هو علي فين؟ على اخويا مخبيه في جيبه، مش هطلعه الا بعد ما اخلص. ايه ده؟ طب ما انت عارفني اهو. هو ولا مش هو؟ لا هو. انا هعمل ايه بقى؟ ارن على ابويا خليه يعمل لك فولو، ويقول لاخويا يعمل لك فولو، ويقول لاصحابه كلهم اللي على القهوه يعملوا لك فولو. حبيب قلبي. ايه ده؟ الله. انت بقى مش عامل لي فولو؟ ما انا هعمل. لا وانا استناك تعمل. ده موبايلي.